السلام عليكم. I have a problem. عندي مشكل. انا ماشي غير انا، عند بزاف، فهمتي، بزاف الناس اللي بادين شي ناس جداد غالبا، فهمتي، كتلقى واحد الصعوبة باش توصل الفيديو من 8 حتى ل 10 دقائق، خاصة بانك انت ما عندكش واحد ال experience في الهضرة، فهمتي، وتطول الموضوع تخليه جذاب. هادشي علاش كاينين جوج الانواع. كاين اللي كيجي من الاخر وكيحط فيديو فيه 4 دقائق، 3 دقائق، وكاين اللي كيحاول يجبد في الموضوع ويعرض فيه. انا كان حتى انا نفس ال plan، كنحاول نجبد في الموضوع ولكن ماشي بواحد الشكل اللي ممل. وعندي واحد المشكل اخر اللي هو ال chaîne راه ما كتوصل حتى واحد، I think، حيت ما كنلوحش بزاف، راه كنلوح مرة في 20 يوم. هادشي علاش ان شاء الله غنولي نخدم فيديو في فيديو مور فيديو باش نلوح فيديو مرة في السيمانة. هادشي اللي غنحاول ان شاء الله ندير. رباط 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 السلوبية بركة. Anyways، الموضوع ديالنا راه مكتوب في العنوان. هذا الموضوع هذا اول مرة فين سمعته، عرفتي دوك الفيديوهات اللي في تيك توك بينوا ديك المذيعة الدوزيم كدوي على الحظر ديال تيك توك ودايرين ديك المزيكا ديال كفاحي، فهمتي. المذيعة كانت كدوي على ملي البرنامج طرحوا القضية ديال حظر برنامج تيك توك في المغرب، انت حطوها ماشي غيتحضر، حطوها. هاد القضية هادي فيها جوج الجوانب، الجانب الصحفي وداكشي والجانب الشخصي ديالي. انا غنقرا لكم من واحد المقالة ديال هسبريس ولا اكسبريس ولا والله ما عرفت شنو سميتها. المقالة كتقول: ويبرر الداعون إلى حظر تطبيق الصيني بالمغرب هذه الحملة بمخاطر مترتبة عن استهلاك المغاربة، خاصة الأطفال والمراهقين، هذه قضية كاينة، لهذا المحتوى على مستوى النفسي والقيمي، فضلا على تأثير ذلك على صورة المغرب دوليا، رافضين استغلال الأطفال والجسد فيما يوصف بتسول الأرباح المادي. يلا الطيارة ما لقات عاد دوز غا دابا. المهم، كما قلت لكم، قال التسول الارباح المادي، الصراحة استغلال الاطفال ما كايناش. عمرني شفت شي live كي okay. وكاينه الجريدة ديال BBC News. هادي هي الشوهة، فهمتي، حنا اي plan كنديروه صافي كنتشوهو. كيقول لك تأتي الخطوة بعد دعوة متكررة لحظر تطبيق تيك توك من قبل من اعتبره محتوى معروض مسيء لقيم المغاربة، خاصة مع مشاركة أشخاص أغلبهم من الشباب فيديوهات وهم يرقصون أو ينفذون تحديات تتضمن مشاهد عنيفة. شنو اللي درتي كروا في وجهك مشاهد عنيفة وذات إيحاءات جنسية، بحسب منتقدين للمنصة. وكاين الرأي ديالي أنا، my opinion، الصراحة between me، بالنسبة لي أنا تيك توك من أفضل المنصات، تاني أفضل منصة بالنسبة لي بعد يوتيوب، because بالرجولة راه فيها كاين المحتوى الكوميدي وكاين، فهمتي، راه كاين محتوى علمي في تيك توك. بالرجولة كاين، فهمتي، ناس كيبحثوا كيجيبوا لك المعلومة باش نقولوها، فهمتي. راه تيك توك ما فيهاش على الضحك والحموضة، واخا ما كنصحش فهمتي يطول منه بنادم بزاف، حيت كينقص من التركيز و فهمتي غي يعنكشك في دماغك، فهمتي. تيك توك اكثر حاجة تقد فيه نص ساعة، ساعة. بالنسبة لي انا يقدو يحضروا لايفات ولا يحضروا داك كما داروا واقيلا السواعدة، منعوهم ما يدونيتيو. ايه يمكن، ولكن باش يحضروا ال application كاملة راه صعيبة اصلا. حتى الا بغاو راه ما غاديش تجيهم بالساهل، وفي نفس الوقت راه ال application كاملة راه ماشي خايبة. دابا انا بغيت ندوي على دوك اللي كيديروا دوك اللايفات. مثلا دابا انت كبرتي وعقلتي وحيدتي دوك اللايفات، صافي ما بقيتيش كدير اللايفات، راه الانترنت راه ما تينساش. شنو ما تينساش؟ من كتلقاه مسجل لك دوك الفيديوهات ومخبيهم، حتى الا بغيتي توب مثلا بدلتي حتى المحتوى، غيرجع وغيب ابلوديهم again، فهمتي؟ تمشي تدعيه يسيبريمهم، يجي واحد يلوحهم، راه ما يعني ما غاديش تسال. وانت فرضا تبتي ولدتي ولادك ومشيتي ديتيهم يقراو، وبنادم غيشوف فيك ديك الشوفه ديال، واخا انت تايب، غيشوف فيك ديك الشوفه ديال هذاك كيسعى في تيك توك، هذاك ولدك اللي كيسعى في تيك توك. انت دابا ما شوهتيش غير راسك، شوهتي ولدك، شوهتي مرتك، شوهتي عائلتك. اصلا لاش؟ راه بالنسبة لي انا ما كنتيقش بزاف دوك اللي كيقول كيشدو 6 المليون، حيت مثلا ديك les donations اللي تيشدو راه ما تيشدوش فيهم 100%. راه تيك توك تيشد فيهم 75%، شي حاجة بحال هكا، راه تيشد فيهم الاغلبيه، فهمتي؟ القيمة الكبيره. المهم كيبدا كيموت ودوك الفلوس اصلا اللي كتشد راه حرام. اولا كطلب، ثانيا كدير واحد الحاجة محيطه بالكرامه ديالك، تبدا سمكة سمكة سمكه، خبزه، برمو، كسكاس، فهمتي؟ راه ما بلا ما والو الصراحه، بالرجوع ندويو واقعيين. اما التيك توك الصراحة ما كنتمناش كاع يتسيبريما، راه فيه محتوى زوين الاغلبية غير هادوك فئه، فهمتي، تشهرات في هاد الوقيته هادي. اما الاغلبية راه كيحط محتوى يا كوميدي يا فهمتي تعليمي. قليل عندنا في المغرب اللي كيحط تعليمي، ولكن كاين، الا قلبتي راه تلقى. وتيك توك راه كيعتمد عليك انت، من ولا كيسب تيك توك، راه تيك توك تيطلع عليك داكشي اللي كتفرج فيه انت واللي كتهتم فيه انت. يعني الا بقيتي كتفرج في واحد المحتوى بزاف راه يطلعوا لك انت، ماشي تيك توك عامر غير بداكشي، لا. صح، انا بالنسبة لي بانني مثلا انا ما كنتفرجش في اللايفات، راه قليل فاش كيطلعوا لي شي live ديال داكشي. هادشي علاش داكشي ما عارفوش انا بزاف. صافي، هذا هو الموضوع اللي كنت باغي ندوي عليه، وتسناو ان شاء الله راه الفيديو غيكون، راه واخا دابا راه كنريكورديو الويفي مقطوع، ما عرفتي متى يرجع، حالة راه مزرية. تا داز مع شي 25 يوم ما حتى فيديو، راه يتلح واحد الفيديو قبل عاد يتلح هذا. وتسناو ان شاء الله، راه انتظم ان شاء الله، نبقى نلوح كل مرة الى ما ترتب plan. سلوكي يا هو، سلوكي يا هو، سلوكي. و peace.